ألف. ألم تر كيف فعل ربك بعاد باء. بأي ذنب قتلت تاء. تبارك الذي جعل في السماء بروجا ثاء. ثم السبيل يسره جيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس حاء. حميم. خاء. خلق الإنسان من صلصال كالفخار دال. دحورا ولهم عذاب واصب زال. ذلك الكتاب لا ريب فيه راء. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا زين. زين للناس حب الشهوات من النساء سين. سأصليه سقر شين. شهر رمضان صاد. والقرآن ذي الذكر ضاد. ضرب الله مثلا رجلين طاء. طه ظاء. ظهر الفساد في البر والبحر عين. عينا فيها تسمى سلسبيلا غين. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب فاء. فبأي آلاء ربكما تكذبان قاف والقرآن المجيد كاف. ها يا عين صاد لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا نون والقلم وما يسطرون ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله وربك الغفور ذو الرحمة يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم